السلام عليكم خوتي الطلبة ومرحبا بكم في تتمة هذا الفيديو. في هذه لا فيديو هذه on va continuer la correction de cet examen de 2018-2019 de rattrapage SMPS 3. في لا فيديو اللي دازت كنا خرجنا لا بروميير بارتي، كانت شي 4 الفيديو تما. 3 كيستيون كانوا فيهم كما كتشوفوا كانوا ساهلين بزاف. الامتحان كان في المتناول الجميع. فهاد لا فيديو هادي غنكملو لا دوزيام بارتي فيها 12 بوان. 12 بوان كما كتشوفوا. هاد الامتحان هذا تجبروه تحت الفيديو، اللي باقي ما عندوش يتيليشارجيوه مرفوع في جوجل درايف، تجبروه تحت الفيديو. اللي باقي ما تابوناش في لاشين يتابونا باش اي فيديو كنسيبو ويفعل الجرس باش اي فيديو كنسيبو كيوصل له هو الاول. وصافي، اللي ما فهمش شي حاجه يكومونتي تما تحت الفيديو، حنا غنحاولوا نجاوبوه ولا نخاصو شي فيديو ولا شي لايف ونجاوبوا الطلبه اللي ما فهموش باش نعاونوهم باش يفاليدو هذا الموديل هذا ولا اي حاجه. دابا غنبداو لا دوزيام بارتي. كما كتشوفوا قالك في لينونسي سوا R0 واحد لو روبير R0 دو centre O0 de base B0 un repère de référence avec la base ديالو B0 X0 Y0 Z0. on considère le système هو عبارة عن السوليد الأول اتحاد ال S2 هو اللي كيعطيك السوليد كامل، السيستيم كامل. فورمي دي سوليد بارفي، واحد جوج دي سوليد بارفي S1 et S2. S1 est une barre rectiligne AB homogène d'axe AX1 de longueur 2L de masse M1 et de centre de masse G, mobile autour de l'axe O0Z0 avec psi كاينة entre X0 X1 وكاينة بين Y0 Y1. أنا نوريكم كيفاش غتبقاو ترسمو هاد لي زونغل هادو مهمين بزاف. وقالك A B scalaire Z0 est égal 0, AG est égal LX1, O0A est égal RZ0. S2 est un disque homogène, disque de centre B et de rayon R, de centre de masse M2 et d'axe BX1. S2 peut tourner autour de l'axe BX1 et on le repère par l'angle phi qui est Y1, Y2, Z0, Z2 avec AB est égal à 2L X1. X2 coïncide avec X1. On donne les matrices de S1 et S2. A ne pas calculer. هاد لا ماتريس هادي السوليد واحد A، وهاد لا ماتريس هادي السوليد الثاني ها السوليد الاول وهي واحد البار، والسوليد الثاني هو هاد القرص هذا واحد الديسك. عطاوها لنا في بي، وهاد لاباز هذا بي اكس ان يكريك ان زد زيرو معطاوناش هنا زد ان، دونك هاد زد زيرو غتكون كوانسيد مع زد ان منطبقين. قالك هنايا هاد الملاحظة هادي مهمة بزاف. قالك تو لي ريزولطا فيكتوريال سون اكسبريمي دو لاباز بي ان. دونك هاد لي كيستيون كاملين هادو اللي هنايا نعم غنجبرو شي ريزولطا فيكتوريال خصها تعطى بلاباز بي ان، بهذا بإكس ان يكريك ان زد زيرو. ما تعطيهاش بلاباز بي زيرو ولا بلاباز بي دو بحال هنا يكريك دو. هادشي غنبداو. قالك كالكولي لي توغسور سينيماتيك دي سوليد اس ان اي اس دو. قالك التورسور ديال فيتيس دو اس ان بارابور ا ار زيرو والتورسور ديال فيتيس دو اس دو بارابور ا ار زيرو. ارسم دابا الشكل هنا باش كيكون داكشي واضح سهل. الشكل تقريبي وصافي ما يجي شي هذا ماشي ديسك عم بحال بطاطا. المهم
المهم نخدمو واحد ديسك بحال هكدا. قالك هذا السونتر ديالو Z0 Z2 Z2. لونغل في كاينه هنايا، كاينه بنزيد هنايا وكاينه في التاخر. هادي في كاينه بين Y2 Y1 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 Y2 Y2. هنا عاود الفي. تبعوا معايا تفهموا هاد لي كيستيون راهما ساهلين، الامتحان كان ساهل بزاف. نفس لي كيستيون كيبقاو يتعاودوا. Y1 صافي. هنا البوان بي هذا هو السوليد الثاني. دابا غنرسمو السوليد الاولاني. السوليد الاولاني هو عباره عن واحد البار. السوليد الثاني هو ديسك عامر. واحد البار بحال هيدا. هنا واحد لو بوان ا هنا افيك. هنا او زيرو عندنا افيك او زيرو ا. داونا هنايا قالك هي ار زد زيرو. ار زد زيرو شنو المعنى د هادي او زيرو هي ار زد زيرو. يعني هاد المسافة هادي هي نفسها هي الشعاع. هادي دابا هادي هنا بحال من هنا لهنا هي الغايون. هذا هو ار. هي ار زد زيرو يعني او زيرو ان ديريجي افيك لو سونس هاد لاكس هذا زد زيرو. غتكون هي لا ميم افيك ار زد زيرو. شنو اخر قالوا لنا؟ عطاونا ا بي سكالير زد زيرو كتساوي زيرو. شنو هي ا بي؟ هي هادي. شنو المعنى د ا بي سكالير زد زيرو كتساوي زيرو؟ يعني هاد ا بي هذا سكالير هاد زد زيرو كتساوي زيرو، يعني لونغ اللي بين ا بي و زد زيرو هي بي سوغ دو، هي 90 درجة. دونك هادي راه متعامد مع هذا. كيبان لكم هنا في الشكل الطروات دي راه ماشي متعامدين، ولكن راه متعامدين. بقى نرسم لكم ديك لي زونغل باش نجبدو ديك لي فيتيس اونغولير نحتاجوهم باش نكالكوليو لي طورسور د الفيتيس والسينيماتيك وديناميك. غنبداو دابا نجبدو ديك لي فيتيس اونغولير. ديما في الاول التمرين بحال هيدا تجبدلو ديك لي فيتيس اونغولير. انا نوريكم الطريقه غتبقاو تخدموا فيها في الامتحانات تمارين كلشي. قالك في الاول قالك بسي كاينه بين اونتر اكس 0 اكس 1 و y 0 y 1. اجي غترسم لواحد الشكل بحال هيدا بحال هيدا. هادي بالنسبه لبسي. قالك بين غنكتبو هذا الاولاني هذا مع هذا وهذا مع هذا اكس 0 مع y 0 اكس 1 مع y 1. دونك هادي اكس 0 هادي y 0. عاود بقات كتبنا هادي وهادي دو ميم غوبير. غنكتبو اكس 1 مع y 1 دو ميم غوبير. غنكتبوها هنا بحال اللي غيجيو في الوسط اكس 1 y 1. اكس 1 y 1. دونك قالك بسي كاينه بين اكس 0 و اكس 1 يعني فاين هنا ها واحد بسي، وهنا عاود كاينه بين y 1 y 0 y 1 بسي. دونك شنيا اوميغا لا فيتيس اونغولير دو هنا شني عندك اكس 1 y 1 وعندك اكس 0 y 0. هذا اش من غوبير كاين ثاني ار 1 وهذا ار 0. دونك اوميغا دو ار 1 بارابور ا ار 0.
اولا غتعمل اوميغا دو اس ان. دابا هاد اس ان هذا هي هاد البار هادي عندها لو ميم سونس. هاد اب بي هذا اب بي عنده لو سونس اكس ان، يعني فحال هذا. دونك هاد لابار هادي كتحرك بواحد الزاوية د بسي بوان اوميغا دو اس ان. اس ان هي لابار اس ان بارابور ا ار زيرو. بارابور ا ار زيرو est égal هي بسي بوان اكس زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو. شنو هي زد زيرو. هي زد زيرو. نوريكم كيفاش اكس زيرو ايكغيك زيرو زد زيرو. مثلا بغينا نعملو لي برودوي فيكتوريال لهاد لي فيكتور اونيتير. عندنا اكس زيرو غنحطو بحال هكا زد زيرو اكس زيرو نعملو هنا ايكغيك زيرو. حنا شنو عندنا اكس زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو. اكس زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو كتعطينا زد زيرو. كو كانت عندنا زد زيرو فيكتوريال اكس زيرو تعطينا ايكغيك زيرو. كو كانت عندنا اكس زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو تعطينا زد زيرو بحال اللي عندنا هنا. اولا ديك الطريقة بحال هيدا اكس ايكغيك زد بحال هذا فيكتوريال هذا كيعطي هذا، وهذا فيكتوريال هذا كيعطي هذا، وهذا فيكتوريال وهي ماشية. دونك ما تنساوش ديك هاد الجملة هادي راه مهمة بزاف. قالك تو لي ريزولطا خصها تعطى في لاباز بي ان. هاد لاباز بي ان لاباز بي ان هو اكس ان ايكغيك ان زد زيرو. زد زيرو ماشي زد ان. كون كانت مطلوبة نديوها له في زد ان غنعملو هنايا زد ان. عطينا زد زيرو. نمشيو للثاني السوليد الثاني كنجبدو لا فيتيس ديال لا فيتيس دو الروتاسيون. السوليد الثاني نمشيو لهادي عاود. قالك في كاينة بين إيكغيك ان و إيكغيك دو نفس الطريقة نعاودوها. نرسم واحد الغوبير عادي. عادي شنو غنكتبو فيه إيكغيك ان مع زد زيرو. إيكغيك ان مع زد زيرو. والثانية مع إيكغيك دو مع زد دو. إيكغيك دو مع زد دو. كما كتشوفوا هاد إيكغيك دو مع زد دو إيكغيك دو و زد دو الغوبير إغ دو زد دو. هاد الفي هادي فين كاينة هي هادي إيكغيك ان إيكغيك دو واحد الفي. عاود هنا زد زيرو مع زد دو زد زيرو مع زد دو واحد الفي آخر. دونك كيفاش غنوصفوه؟ المهم هاد التمثيل هذا هو تمثيل المصغر لهاد الشكل هذا باش نفهمو كيفاش غنجبدو لا فيتيس دو الروتاسيون د هاد السوليد و د هاد السوليد. فهمتو كيفاش ولا؟ التمثيل المصغر باش نجبدو. اما نمشي لكم من هنايا كتشوف هاد السوليد هذا مع هاد اللاكس هذا غيبقى يدور. هاد لابار هادي غدور راه باينه بسي بوان زد زيرو. زد زيرو هو هذا زد زيرو. عاود هادي في بوان إيكغيك ان فيكتوريال زد زيرو هي اكس ان. ولكن بارابور إغ زيرو عتزاد معها لا فيتيس دو الروتاسيون هذا باش تكون بارابور إغ زيرو. حيتاش هذا انا نقولكم كيفاش. شوف اوميغا دو إغ دو هاد الإغ دو إغ دو هادي بحال قلتي اوميغا دو إغ ان بارابور إغ زيرو هي نفسها دو اس ان بارابور إغ زيرو. لا ميم نوتاسيون. هذا اوميغا دو إغ دو بارابور إغ ان ماشي إغ زيرو. شوف مع هاد إيكغيك ان و زد زيرو شمن باص بي ان دو غوبير إغ ان. دونك بارابور إغ ان هي في بوان إكس إيكغيك ان فيكتوريال زد زيرو. إيكغيك فيكتوريال زد إيكغيك فيكتوريال زد كتعطي إكس. دونك إكس ان حيتاش قالك تو لي ريزولطا خصها تعطى في لاباز بي ان. صافي هادي لا فيتيس
دو R2 بارابور à R1 ماشي د السوليد د S2 ماشي د السوليد د S2 إذا خصنا نعطيولو د السوليد د S2 ها بلاتي ولا نعملو أوميغا دو R2 بارابور à R0 د R2 بارابور à R0 هي غتعملو أوميغا هادي شني كتساوي هي أوميغا دو R2 بارابور à R1 بلوس أوميغا هادي راه خاصية هادي راه بروبريتي كاينة في الكور عندكم تما دو R1 بارابور à R0 بحال العلاقة تشالو ديكشي ملي باش تجيب هاد أوميغا د R2 هاد الأوميغا د R2 بارابور à R0 هي الفيكتور د الروتاسيون د السوليد هاد القرص هذا بارابور à R0 على هاد المعلم هذا الرئيسي الأوريجينال دونك منساوش هاد لي فيكتور هادو صافي غنجمعوهم دابا غنجبدو أنها أوميغا دو R2 بارابور à R0 هادي في بوان X1 وهادي هي بسي بوان Z0 وهادي هي نيتا أوميغا واش كيبانلكم داكشي كيبانلكم شوية دونك هاد أوميغا هادي د R2 هاد أوميغا د R2 بارابور à R0 هي أوميغا د السوليد د S2 بارابور brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.